السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على قناتكم قصرى بالون. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نحكيو على حقيقة العرض الذي تلقاه فلاديمير بيتكوفيتش من الاتحادية البولندية لكرة القدم لتولي العارضة الفنية لمنتخب بولندا مقابل راتب بقيمة 300 ألف أورو شهريا. خليكم تسمعوا التصريح ولا الرد تاع رفيق وحيد وياسين معلومي على هذا الخبر. اتفضل. ما كانش منتخب يعطي لبيتكوفيتش اكثر من 160 euros، ça relève de l'impossible، ça relève de l'impossible. ما تقوليش عنده عروض la Pologne. سمعت ديري قلت la Pologne proposa له 300، ça va pas la tête. 300، اسمح لي، اسمح لي ياسين نكمل لك. يعطوا له 300 كيما ديشون، علاه يعطوا له 300 ويجي عندنا ب 160؟ رفيق، رفيق، رفيق. قبل ما تكمل معلومي نسقسيك سؤال برك رفيق وحيد، نهار اللي قالوا لنا المعلومة هذه لما خرجت فندتها بهذه الطريقة؟ normalement هذاك الوقت غير قالوها من تنوض ليهم منا، mais معليش، ان تصل متاخرا خير من ان لا تصل ابدا. كمل معلومي. والله دقيقه، خبر تاع الاتحاد البولوني لكرة القدم بلا ما واحد يقول انا اللي مديته الاول. عندي. انا اللي مديته الاول. متى؟ متى؟ قبل تجديد العقد. عندي، ما عندها واحد 6 شهور ولا 7. اعلن الاتحاد البولوني انه يريد بيتكوفيتش. لا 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 لا، لا، نقول لك القضية انه انا احد الزملاء في بولونيا طلب مني باش ندخل معاه في التلفزة البولونيه، لانه الاتحاد البولوني لكرة القدم وضع اسم بيتكوفيتش في قائمة المدربين اللي حاب يجيبهم. ما proposa له لا 5 دورو ولا 10 دورو ولا 77,000. حطوه زعما انا ندخل معاه نقول له هل الاتحاد الجزائري، ولكن الاتحاد البولوني ما وصل معاه لا في الاتصالات، bon، لا في التعاقد لا في كذا، ولكن كانت محاولة او وضعوه في القائمه. ولكن هذه تاع مدوا له 300,000، ما انا ما نظنش فيه منتخب في العالم، منتخب العالم ما عدا اللي ربما ربعه الاولين، ربما بالك الارجنتين ولا فرنسا ولا اللي ربما يمدوا هذه القيمه، ولكن منتخبات من الدرجة الثالثة والرابعة من المستحيل. كما سمعتوا خوتي، وكيف كيف معلومي انت هذاك الوقت كي خرجوا بهذا الخبر normalement انت اول واحد تنوض. قال اخي الكريم، انايا ما قلت لكمش هكا، انا قلت لكم باللي راهم دايرينه في قائمه، بصح انا ما قلت لكمش 300 الف. normalement تحبسوه هذا الانسان اللي قال هذه المعلومة وقالها في بلاطو تلفزيوني بلا ما يتحرى على المصداقية نتاعها. يعني هذا يا المفروض سلطة الضبط تحاسبوا على هذه المعلومة هذه، لانه وجهها للجمهور الرياضي بلا ما يتاكد حتى من مصداقية المعلومة هذه. انت يتسمى تجي كذبت علينا انت. بيتكوفيتش حيديوه ب 300 ألف أورو، لكن فضل البقاء مع الجزائر. يهضروا لك بهذيك النغمة هذيك تحس روحك خلاص تولي تنقز تقطع التريكو تاعك من الفخر. عندهم هذه اللغة تاع الخشب كيف يعرفوا يهضروها. قال لك لكنه فضل البقاء مع الجزائر. قول والله نسقسيك، شو لو كان جا مدرب جزائري ولا غير نمشي معك فيها ونقول بالك السيد يحب بلادو ما حبش يسمح في بلادو على جال دراهم، ولا غير راني معاك. بصح تجيب لي مدرب اجنبي هنا يطولو 160 والهكاية يطولو 300، يخلي هنا يخلي 300 ويجي ل 160. باركانا ماناش دراري، بالك تجوزها على واحد ولا زوج من الشياتين اللي يتبعوكم، بصح ما تجوزهاش على الجمهور الرياضي. الجزائريين يعرفوا كرة القدم مليح خير منكم، وهذا القوالب هذوما تاع بيتكوفيتش وطني ومش عارف انا نعرفوهم حنايا وحافظين هذا القوالب تاع بكري هذوما. جيش انا دوك تبرولني تقول لي بيتكوفيتش سمح في 300 الف اورو، انا نهار اللي قلت وليد نضحك عليك برك، ما حبيتش ندير لك فيديو parce que على بالي باللي تجي هذه الخبطه هذه تاع يخرجوا يفضحوك ويقولوا لك هذه المعلومة ما كاش منها، بلي هذا هبال. كنتوا حابين تطلعوا له علامة بكل طريقه هذا المدرب هذا، وقلنا لكم النهار الاول باللي المدرب هذايا ما يتوالمش مع الشخصية تاع المنتخب الوطني تاعنا. حنايا الجمهور واللاعبين معروفين باللي حنا نلعبوا بحرارة جرينطا، نحبوا ذاك المدرب اللي يذبح واللي يديرهم كاع. حاليلوزيتش كان ياكلهم حاليلوزيتش، بصح كي جا غوركيف كان سام ساكت عاقل ما خرجش علينا. رايفات كيف كيف، الكاراس كيف كيف، لي كانز ما نهضروش، لي كانز هذاك شغل l'équipe nationale كانت حاكمه حدوره وهابطه رايحة الحيط كاع ماشي شباب، زاد الحق علينا ماجر، فهمتني؟ يعني مثلا انا تجيب لي entraîneur حربي اللي هكا، راني نحكي على ال caractère مانيش نحكي على التكتيك تاعو وكذا. كيما مثلا كيما غاتوزو شتو كيف يدير les joueurs، حنا نحبوا les entraîneurs هكاك شغل يزيد يموتيفي les joueurs تاعو. دوك انت معليش نسقسيكم سؤال خاوتي. خاوتي لكم تسمعوا في هذا الفيديو اللي لحقتوا لهذه الدقيقه، بيتكوفيتش يقدر يدرب البرازيل؟ اللي رميت لنا هذه المعلومه، باش ما نسميكش بواحد الاسم عيان، اللي رميت لي هذه المعلومة هذه وقلت لي هاك بيتكوفيتش يقدر يدرب برازيل، ولا غير كلاوه. كي نقول لك ولا غير كلاوه، والله ما يضرب نهار. معناتها les Brésiliens نجيب لهم واحد كيما بيتكوفيتش، اقسم بالله غير درزوا عليه، والله غير كلاوه. انت مهبول تايا نالو بليس. كاين منتخبات اللي لازم لها entraîneur عنده شخصية قويه. علاه؟ parce que راك مع جمهور قوي، ماشي جمهور ضعيف، جمهور cute، جمهور مرخي. مع جمهور قوي، تغلط يكون معاك، تطلع او معاك، تغلط يكون معاك، كون مهني. normalement انسان هذا اللي هدر المعلومة هذه تتحاسب عليها، لانه علاه؟ في الصحافه، من بين المبادئ تاع الصحافة اللي هي التحري عن المصداقية تاع المعلومة هذه. ما ترميش اي معلومة وخلاص، لانه قادر انت راك تهدر مع public، قادر ترمي معلومة تكون عندها تداعيات كبيرة سلبية وتاثر بشكل سلبي اذا ما كانتش المعلومة من مصدر موثوق والمعلومه تتميز بالمصداقيه تاعها. قادر دير كارثه، وشحال من معلومة دارت لنا كارثه. حنايا حاسبين باللي هذه الحاجة هكا وهي هكا. علاه؟ لانه هنا بديت تدخل في تغليط الراي العام باللي هذا بيتكوفيتش يحب الجزائر، حب يريح معانا. كيف بيتكوفيتش اللي حياته كاع هو يجرجر في les équipes للمحاكم، يخلي 300 ألف أورو ويقعد هنا ب 160 ألف؟ اش بيك تاك ما وهذا شكون باه يعطولو 300 ألف؟ إلا هذا يدي 300 ألف، مالا سكالوني شحال يدي؟ دي لافينتي شحال يدي؟ ديشون شحال يدي؟ بركم تمهبلوا علينا، بركم تمهبلوا علينا. عن بالكم احنا ما نعرفوش؟ ولا عن بالكم نتوما كتن اعلاميين رياضيين معناتها البالون يحبس عندكم؟ jamais de la vie صاحبي. اعلام الرياضي كيفو كيف اي مناصر جزائري، برك وشنو عنده شوية معلومات يسبقوه على الجمهور الرياضي، معناتها يوصلوه هو قبل الجمهور الرياضي، وهو اللي يكون وسيلة توصيل هذه المعلومة الرياضية للجمهور الرياضي. بصح ما يكونش هو معناتها كي انا راني نوصل المعلومة معناتها انا راني top. لا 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 لا، عمرك ما تكون top، parce que كيفك كيف اي واحد من الجمهور الرياضي. انت راهم يوصلوك معلومات، لو كان ينقطع عليك المعلومات تولي كيفك كيف اي مناصر، ما عندكش معلومه، ما عندك حتى مصدر اللي يجيب لك معلومه. انا نوجه لكم نصيحه، هذا القوم هذوما اللي خرجوا لنا كيكونوا راضيين على فلان يطلعوا له علامة حتى لو فاشل، وكيما يكونوش راضيين عليه والله يكون رقم واحد في كرة القدم غير يهبطوا له علامة ويصيبوا له ألف سبة تافهة. كيما ضربت ضربة بيت واسمه غوركيف، قال لك باللي ما نريحش بلاد شعبها ياكل البيتزا بالمايونيز. السيد عمره ما هدر هدرة كيما هذه، بصح هدروها اشباه صحفيين باش يطيحوا له علامه. وعلى فكرة غوركيف كلمة حق نقولها فيه، المنتخب الوطني تاعنا لعب اجمل كرة فوق الميدان في وقت غوركيف، كنا نلعبوا صح بالون. نقطة، خلاص الهضرة. المهم خوتي، رسالتي الأخيرة لهذا الأشباه هذوما تاع الصحفيين، على الأقل كونوا حياديين، كونوا رجال في الطرح تاعكم. كي تجيك معلومة ربي يعطاك عقل وزنها. قال كيف بيتكوفيتش يخلي 300,000 ويقعد معنا هنايا؟ عبدي روح تلعب على روحك يا سيدي. قال لك باللي بولندا راهي تحوس عليه. ندخل انا صحافي، ندخل الاتحادية البولنديه، نتصل بهم، اتصل بصحفيين من بولندا، قال est-ce que صح كاين عرض؟ يقولوا لك كاين ولا ما كاش، هما يجاوبوا هما. قال ما كاش عرض، قال ما كاش من هذه المعلومة اخي. قال كاين عرض بقيمه، ما bon مش حيقول لك قيمه، بصح يقول لك كاين عرض. نعم، قال كاين عرض حسب الاتحادية البولنديه، تواصلت معاهم وقالوا لي بلي كاين عرض، وتوري الرسالة تاعهم باللي يقولوا لك باللي صح كاين عرض لفلاديمير بيتكوفيتش. هذا ما كان. اعطوني رايكم في تعليقات خوتي باش تشوفوا مع من رانا عايشين. الله غالب، هذه هي. تهلاو في روحكم خوتي، الى فيديو قادم ان شاء الله. اعطونا رايكم في التعليقات. السلام عليكم.